وهلا بنبلش نقطع. طلع هيدي قطعة، وهون كمان. حتى إذا كان شوي ني بقلبه، فيكم تسألوا مين ما كان إنه لازم صدر البط يتاكل 70% ني بقلبه. في عالم بتحبه مستوي أكتر، فيكم ستوه أكتر، ما في أي مشكلة. طلعوا كيف؟ وراح بلش أنا. واحد، سبعة، ثمانية، بنحط كمان الاثنين من فوق، وبهالطريقة بتكون السلطة صارت جاهزة.